Salam alaikum. Donc, fin de la vidéo, on va le service livraison. On va le service confirmation, confirmer les commandes, dans l'emballage, un million l'emballage. D'abord, le tour dit le service livraison. Donc, on a la session administrateur. On a le total à les commandes confirmées. On a directement le magasinier. Donc, le magasinier qui met le service de l'emballage. Une fois qu'il تعمل l'emballage كيعطي المغازيني كيعرف شكون اللي دار l'emballage والتاريخ وقتاش كان دار l'emballage مي مازال عنده لا بوسيبيتي انه يشوف دوطخ انفورماسيون غادي نشوفهم دابا في التريتمون قبل سي لا ميم شوز بالنسبه للناس ديال السيرفيس ديال ليفريزون خاص ضروري يعطيهم ان سيكتور باش يمكن لهم يوصلوهم لي كوموند بار سيكتور نفس القضيه اللي كنا درنا لومبالاج غنديروها بالنسبه للسيرفيس ديال ليفريزون غادي نمشي لا ليس غنلقى بان عندنا يوتيليزاتور واحد اللي هو دماد لا ليس عنده مازال ما فيها حتى شي سيكتور دونك ما غاديش يكون عنده حتى شي كوموند غادي نمشي عنده غادي نفتح لا سيسيون ديال السيرفيس ديال ليفريزون ايفيكتيفمون غادي نشوف باش مكونيكتي غنلقى بانه ماد دونك ماد مازال ما عنده ان سيكتور دونك غادي نافيكتيو ليه واحد السيكتور ديريكتومون عند الماغازينيي غادي نشوف قبل بعدا شنو هما لي سيكتور كما كنا درنا بالنسيك عطينا غير سيكتور واحد باش يبان لنا لو تريتمون دونك غادي نرجع لا ليست محمد لي اجوتي دونك توجور محمد وغادي نعطيه هنايا بنمسيك اجوتي كونفيرمي فوالا دابا عنده بالمسيك غادي نرجع اوتوماتيكمون عنده لي كوموند اللي تابعين بالمسيك دونك بيسكو انا سور الناس ديال لا ليفريزون غالبا كيكونوا على برا دونك غادي يخدموا بالتليفون ديالهم ولا بلي طابليت ديالهم غادي نعطي غير فكره كيفاش كتبان لا بارتي ديال الليفريزون بالنسبه للناس ديال الليفريزون في الموبيل دونك غادي نحاولوا فوالا دونك نديروا لافيشاج بحال الموبيل نعاودو نتكونيكتاو باش نشوفوا كيفاش الامور كتبان باسكو الناس كيكونوا دائما على برا ديال ليفريزون دونك كتبان بهذا الشكل هذا سي تري سامبل تري براتيك لي كوموند كيبان لنا كبار هنايا لا كوموند كتطلع هنايا لو سيرفيس بلو نون ولا دات واش من سيكتور دونك باش ينظم الخدمه ديالو عنده لا بوسيبيليتي انه يكلاسي لي كوموند سوا لي نوفيل اللي هما فيهم حنا دابا سوا اون كور الا كانت عنده كوموند كيتريتا اون كور كتكون عنده هنايا ولا ان جوانيابل كليون مازال اتصل بيه وكان ان جوانيابل لي كوموند كيدوزو من هنايا باش يورغانيزي الخدمه ديالو عنده اون بوسيبيليتي حتى هو باش يشونجي لو مود باس فوالا سي تو ولا يديكونيكتا دونك هنا بالنسبه لا بارتي ديال فين كيلقى لي كوموند كتقدر تهبط تشوف لي كوموند ديالك هنا كتقدر تافيشي بار 50 بار 100 200 اكسيتيرا ولا كلشي سينو كدير اون ريشيرش انستانتاني مثلا عندك الاسم عاودتي رجعتي لا كوموند كندير مثلا خالد كيطلع لي اوتوماتيكمون مثلا غندير تادي اوتوماتيكمون كيطلع اون ريشيرش انستانتاني الوغ الا دخلت لا كوموند كنكليكي عليها كيعطيني لا كوموند في هذا الشكل هذا سي تري سامبل تري براتيك les informations ديال لو كليون les deux articles la quantité ديالهم كتكلينيوتي و لي بوطون اللي كي نو بيرمي دو تريتي هاد لا كوموند اللي غنشوفوهم بالتفصيل غنشوفوا هاد لي بوطون اونصومبل ولكن قبل غادي نحاول نرجع لافيشاج عادي باش يبان لينا وغادي نعمل دي كونيكسيون وغادي نعمل دو نوفو ان كونيكسيون alors voilà alors انا دابا في لي نوفيل كوموند وغادي نبداو التريتمون باش نشوفوا كل بوطون شنو كيعني بالضبط دونك غنكليكي على هاد لا كوموند الاولانيه الوغ هنا كما شفنا لي زانفورماسيون عندك الا بغيتي دير ابل ديريكتومون بالتليفون ديالك كما قلنا غادي يكون الليفر دائما كيكون في التليفون الموبيل ولا طابليت ديريكتومون كتكليكي كدوز لابيل ولا كدوز الواتساب هنا غنشوفوا هاد لي بوطون دابا اونصومبل كل بوطون اشنو كيعني بالضبط دونك
اول حاجه عندي ريكوب ماغازان، عندي اونكور، عندي انجوانيابل، عندي انولي. انولي كتعني ان كاريمون مثلا الليفرور عيط باقي ما خدا لا كوموند من الماغازان لا حتى شي حاجه، عيط لو كليون قال لي ما بغيتش والو، كيعمل له انولي بحال هكا. فوالا لا كوموند الي انولي، ما كتبقاش تبان عنده هنايا، لان هنا كيبانوا لي اونكور ولي انجوانيابل. في كتبان عند لادمينستراتور، الا جا الادمينستراتور كيلقى بان راه كاينه كوموند انولي. داكوغ، دونك غادي نرجع هنايا. دونك البوطون ديال انولي عرفناه. البوطون ديال انجوانيابل اين فوا مثلا كيعيط ولكن راه مازال ما مشاش للماغازان، غير باقي كيعيط، فهمتي، ما لقاش، كيعمل له انجوانيابل، كيكلاسيه. الا جينا هنا الانجوانيابل كنلقاو السيد، الوغ هنا مشيت اونكور، غادي نمشي لانجوانيابل كنلقى لا كوموند هنايا اون طونك كوموند انجوانيابل، كندخل ليها كتبان لي هنايا. داكوغ، بيسكو هي انجوانيابل ما نقدرش ندير لها عاوتاني انجوانيابل، ديجا هي انجوانيابل، غنرجع لي نوفيل كوموند. الوغ شفنا انولي، شفنا انجوانيابل، دابا اونكور. حنا كنقولوا ليفور مازال ما مشاش للماغازان ريكوبيري يلاه كيعيط، مازال كاع ما مشى للماغازان باش ريكوبيري لا كوموند باش يدير للكليون. عيط له قال لي جو سوي اوكي، داكوغ، غايدير له اونكور. الو اونكور، ملي كنجيو لاونكور وبلا ما كانت فيها والو، دابا غادي ندخلو غنلقاو فيها اون كوموند، ها هي اونكور. بيان سور ما نقدروش ندير لها عاوتاني اونكور لان هي ديجا اونكور. غادي نجيو هنايا، اذا بقات لنا لو بوطون ريكوب ماغازان. هاد البوطون شنو كيعني؟ دابا الا مشى الليفرور للماغازان ريكوبيرا لا كوموند، باش نعرفوا حنا ريكوبيرا لا كوموند ما عندناش كيفاش نديرو. اذا هاد البوطونات دارت لهاد الفائده هادي. دونك الا مشينا عند الماغازيني، مشينا لي كوموند كونفيرمي، كنشوفوا بان عندنا ليفريزون ماغازان، هاد لا كوموند تاونبالات، ولكن راه مازال ما جاش السيد ديال الليفريزون خداها. اذا ملي كيجي عند الماغازيني كيقول له فوالا بغيت لا كوموند فلانيه بهذا لو نيميرو دو كوموند، كيجي مثلا كيلقى هاد لا كوموند هادي، نديرو لها لو نيميرو ديالها، كيلقاها كيقول له ايفيكتيفمون راه كاينه، راه اونبالات، سامي هو اللي اونبالاها في لاطاس، سكيفي راه اونبالي. اين فوا كيعطيها ليه مثلا الماغازيني كيعطيه لا كوموند، كيقول له كونفيرمي ليا هنايا بانك راك تسلمتي لا كوموند. دونك هنا الليفرور اشنو كيدير ريكوب ماغازان. اين فوا داير ريكوب ماغازان، ملي كنرجعو للماغازان غندير اكتواليزي، غنلقى بان لا كوموند ها هي هنايا. هنا بالنسبه للليفرور الماغازيني المسؤوليه ديالو كتخلى، يعني زعما راه هنا ايفيكتيفمون راه عطى الليفرور، عطاه لا كوموند، دونك لا كوموند حاليا راه عند الليفرور. الوغ هنا بالنسبه للليفرور اشنو كيولي عنده ملي كيدير الريكوب؟ كيكليكي على لو بوطون، دابا ولات عنده لا كوموند، اشنو كيولي عنده؟ كيولي عنده ان بوسيبيليتي انه يدير روتور، ولا ان بوسيبيليتي انه يدير ان هاد لا كوموند راه كاسي، ولا يديرها انه اونكو راه غادي انه يعطيها لو كليون، ولا انجوانيابل. هنا كيدير بانه راه مثلا غادي يعطيها لو كليون اونكور. ملي كيدير اونكور، الا جينا ندخلوا لهاد لا كوموند هنا، هذه لا كوموند الاولانيه مازال ما دارش لها الريكوب، غنديروا مثلا انه ريكوبراها من الماغازان، كاع لي اونكور غيكونوا ريكوب من الماغازان. غادي نرجعوا هنا ندير اكتواليزي، فوالا ديجا ريكوبيري. منين كيكونوا ريكوبيري و كيكونوا اونكور، كيولي عندنا لا بوسيبيليتي انه نديروا حتى ليفري. دونك كيتزادوا عندنا بليزيور بوطون كي نو بيرمي دو تريتي سولون لو كا. دونك بحال مثلا هادي غندير لها ليفري، فوالا غندخل لهادي اللي حتى هي اونكور وغندير لها مثلا كاسي. داكور، جوج كانوا اونكور، جوج متريطاو، غنطريطي هادو كلهما. دونك كل وحده غادي ندير لها ريكوب، دازت كنبقى في نفس لا كوموند غندير لها مثلا لو كليون اونكور، غنجي لهادي غندير لها ريكوب حتى هي، خديتها من الماغازان وغادي نعملها انجوانيابل باغ اكزومبل. ولا هادي مثلا حتى هي غادي نقول بان راني ريكوبيريتها، ولكن منين ديتها لو كليون روتور، او هادي حتى هي ريكوبيريتها، لو كليون ما كيجاوش انجوانيابل. بقاو لينا هاد الجوج هادو، غادي ندير لهادي ريكوب وغادي نحطها اونكور، والاخرانيه غنديرها ريكوب وغادي نديرها مثلا حتى هي روتور. الوغ
هنا في لي اونكور كلاسيت هاد جوج اونكور، غادي ندخل غادي نعمل مثلا على حسب لو كا ليفغي مثلا باغ اكزومبل، هادي حتى هي غادي نعمل ليها غوتور، لان في الغوتور كاين واحد لو كا غادي نشوفو اونصومبل. دونك وبقى لنا الانجوانيابل، كاينين 3 انجوانيابل. الوغ هادي كنت ما ريكوبيريتهاش غنعمل لها ريكوب وغادي نعمل لها ليفغي، عطيناها لو كليون. هادي حتى هي ليفغي وهادي ليفغي. الوغ لو تريتمون بالنسبه لو سيرفيس ديال ليفريزون كلشي تتريطا. دونك غادي نشوفو هنايا، غادي نعملو اكتواليزي. هنا تعمل لينا على اساس ان لي كوموند اللي كانوا دازو تعملات لهم لا ليفريزون بالنسبه للادمينستراتور كيمكن له يشوفهم. دونك عندي هنا التوتال 5 ليفغي، عندي هنا توتال غوتور ليفغور 3، ولكن توتال غوتور ماغازيني 0. غادي نشوفوا هاد القضيه، عندي وحده انولي وحده كاسي. دونك بالنسبه للفرق ما بين الغوتور ديال الليفغور دار لنا 3 لي كوموند غوتور، ولكن راه مازال ما عطاهمش الماغازيني. باش غادي نعرفوا حنا والماغازيني حتى هو ملي كيدخل كيلقى بان عندهم 3 علامات تعجب. دونك كاين غوتور ولكن راه ما وصلوا حتى شي حاجه. ملي كيجي هاد الليفغور على اساس يريكوبيري شي حاجه اخرى ولا هذا كيكون في الماغازان، كيقولوا الماغازيني راه عندك 3 اللي هما 3 لي كوموند عملتي فيهم غوتور ولكن راه ما وصلني والو. دونك اون فوا كيعطيه الليفغور كيعطيه لي كوموند اللي عمل لهم غوتور، كيدخل الماغازيني كيعمل كيكليكي بور فاليدي الغوتور، كيدير فاليدي لو غوتور. فوالا ما كتبقاش البوطون، كنعاود نرجع هنايا. فوالا كيولي غوتور سامبل لانه خداه، ما بقاش مشكل هنا. وهذه كذلك ومثال. دونك وغادي نرجع هذا، وحتى لادمينستراتور ملي كيدخل كيشوف واش كاينه واحد لا كويرونس. عند دابا هنا باقا وحده عند الليفغور وجوج صافي ولاو هادو غوتور سي كونفيرمي راه عند الماغازين. دونك فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لو سيرفيس ليفريزون. السلام عليكم.